اللهم صل على محمد وآل محمد. هواية من الطلاب، طلاب الدور الثالث، يقولون نروح للمدرسة ونداوم لو ننتظر الدور الثالث. أحب أوضح لكم بخصوص هذا الموضوع. إذا أنت كنت طالب تقرأ صدق، يعني كاف كتابك وتقرأ من الصبح لليل ومستعد وتريد تجهز نفسك للدور الثالث، أنا من يمي أنصحك أقول لك أبقى، لأن إن شاء الله خلال هذه الأيام ينطون دور ثالث. بس إذا أنت ما تقرأ ويا طلاب، يعني إذا أنت مخلصها لعب ومخلصها فرة وانتظر الدور الثالث، هاي ما مستفاد أنت. لا أنت رايح للمدرسة ومسجل حضور، ولا أنت تقرأ للدور الثالث. الأفضل تروح للمدرسة وفقط بس هذا الأسبوع. إذا ما انطاكم دور ثالث الأسبوع القادم داوموا بعد. وبنفس الوقت التربية إذا انطت دور ثالث، الأيام اللي غبتوا بيهن هسه ما راح يحسبونهن بعد. إذا نجحت راح يحسبون لك من جديد، وإذا رسبت راح يحسبون لك من جديد من بعد نتائج الدور الثالث. وكل التوفيق والنجاح لكم أحبتي. خلوا لايك ومتابعة وشاركوا المنشورات حتى يصل لكم كل شيء جديد.